Find the distance between the parallel planes. ففي هذا المثال إنه مطلوب إيجاد المسافة بين مستويين متوازيين. معادلة المستوي الأول هو 10x plus 2y minus 2z equal to 5، ومعادلة المستوي الثاني 5x plus y minus z equal to 1. فهذا معادلة بلين الأول وهذه معادلة بلين الثاني. فإذا سمينا هذا هو البلين الأول وهذا هو البلين الثاني، فمن أجل إيجاد المسافة نحتاج إلى 2 points نقدر نسميه B نوت على البلين الأول وB1 على البلين الثاني. فالبي نوت هي البي نوت والB1 على البلين الثاني. فمن أجل إيجاد إنه إحداثيات البوينت B نوت على البلين الأول، نرجع إلى معادلة البلين الأول ونفرض متغيرين، ومن ثم نجد المتغير الثالث اللي يحقق هذه المعادلة. فنفس ما نلاحظ من معادلة البلين الأول، فمن السهولة إنه نفرض y equal to z و equal to 0. من أدها إذا نعوض هذه القيم بالمعادلة راح نستنتج إنه قيمة الإكس ما هي إلا 1/2. فبالتالي البي نوت راح تكون إحداثياتها نص 0 0. بالنسبة إلى البوينت B1 نحتاج هنا إنه نرجع إلى معادلة البلين الثاني ونفرض أيضا متغيرين ونجد المتغير الثالث بالتعويض بالمعادلة. فنفس ما نلاحظ إذا فرضنا الإكس يساوي لنا الزد يساوي لنا 0، من أدها بالتعويض بالمعادلة البلين الثاني راح نستنتج إنه الواي راح يساوي لنا 1. فمن أدها إنه B1 راح تكون إحداثياتها عبارة عن 0 1 0. طبعا كل الفرضيات إنه تعمل في هذا الموضوع لأنه جميعها تحقق المعادلة. أوكي، فإحنا نحاول إنه نجد الفرضية اللي سهل علينا الحسابات ونتجنب الكسور على قدر الإمكان. فبعد ما حصلنا ال 2 points نعمل distance vector between B1 إلى B نوت، هيكون بهذا الشكل. distance vector راح يكون عبارة عن B1 إلى B نوت، فإحداثيات النقطة الثانية ماينس إحداثيات النقطة الأولى، فراح تكون distance vector عبارة عن نص ناقص 0 باتجاه الأي بار إكس زائدا 0 ماينس 1 باتجاه الأي بار واي زائدا طبعا 0 أي بار زد. فمن عندها راح نستنتج إنه ال distance vector B1 B نوت عبارة عن نص أي بار إكس ناقص أي بار واي. فبعد ما وجدنا distance vector أيضا إذا نلاحظ نحتاج إلى النورمال vector. النورمال vector هذا هو النورمال vector حتى نعمل projection على هذا النورمال vector حتى نستنتج هذه الكمية المطلوبة اللي هي distance between the two planes. فقيمة هذا النورمال vector على البلين الثاني نحتاج إنه نرجع إلى معادلة البلين الثاني. فنفس ما نشوف معادلة البلين الثاني من أدى نقدر نستنتج إنه النورمال فيكتور على هذه البلين. فنفس ما نشوف إنه الكمبوننت مال A بار X هي 5، والكمبوننت ال A بار Y 1، والكمبوننت باتجاه ال A بار Z عبارة عن -1. فإذا النورمال فيكتور راح يكون 5 A بار X بلس A بار Y ماينس A بار Z. فالآن نستطيع إيجاد الديستانس بكل سهولة. إنه الديستانس، قانون الديستانس ما هو إلا القيمة المطلقة للحاصل الدوت برودكت between B1 للبي نوت على النورمال فيكتور على الماجنتيود للنورمال فيكتور. فنحتاج الآن إنه الديستانس راح يكون إنه عندنا بالبسط إذا نسوي الدوت برودكت between ال B1 والبي نوت مع النورمال فيكتور، راح نستنتج إنه راح يكون بالنسبة للأي بار إكس عبارة عن 5/2، بالنسبة للأي بار واي عبارة عن -1، وبالنسبة للأي بار زد equal to 0. على الماجنتيود للنورمال فيكتور راح يكون عبارة عن 25 + 1 + 1. فمن أدها إنه الديستانس راح يكون عبارة عن هنا 2 وهنا عبارة عن 3.
على تحت الجذر 27 اللي هي ما هي إلا 3 تحت الجذر 3. فمن أدى إنه الديستانس راح تكون عبارة عن تحت الجذر 3 على 6. فهذه قيمة الديستانس الموجودة بين هذين المستويين المتوازيين.